غادي نشوفو إن شاء الله اليوم كيفاش تحدد لومبير اللي بغيتي يشتغل بيه واحد المحرك معين. أول حاجة عندنا أول مركب إلكتروني وهو هاد المركب الشبيه للترانزستور ولكن ماشي ترانزستور، هذا سميتو LM317T. عندو 3 ديال المخارج، الشكل ديالو كالتالي: عندو المخرج الوسطاني، هاد المخرج الوسطاني سميتو الأوت، يعني مخرج كيخرج الفولتية. المدخل هذا مدخل يعني إن، كيتسمى بلونجلي الإنبوت، يعني كتدخلو الفولتية اللي نتا باغي، كيخرج لك من بعد من هاد الرجل الفولتية اللي نتا يعني محتاجها باش يشتغل لك داك المحرك. هاد الرجل سميتها لا دي جي. بالنسبة حنا مغاديش نركزو على هادي، غادي نركزو على هاد جوج ديال الرجلين، هاد الأوت والإنبوت، يعني الأوتبوت والإنبوت. بالنسبة للأوتبوت اللي هو المخرج المينيموم ديالو ديال الفولتية اللي كيخرج، يعني أصغر قيمة اللي ممكن يخرج هي 1.25 فولت، والماكسيموم يعني أعلى قيمة ديالتو اللي يقدر يخرج هي 37 فولت. بالنسبة للمدخل يعني أدنى قيمة، يعني أصغر قيمة ممكن يشتغل بها ولا ممكن تدخل هي 3 فولت، وبالنسبة لأكبر قيمة اللي ممكن أنه يتحملها هاد القطعة الإلكترونية هي 40 فولت. يعني وبالنسبة للفولتية يعني الحد عفوا ماشي الفولتية، الأمبير. بالنسبة للأمبيراج ديالو يعني أعلى قيمة اللي ممكن يخرجها هي 1.5 أمبير، هذه أعلى قيمة ممكن أنه يخرجها. قلنا هاد القطعة الإلكترونية شبيهة للترانزستور ولكن ماشي ترانزستور. هذا كيتسمى منظم الجهد الخطي المتغير. غادي نشوفو الآن القطعة الثانية وهي الريزيستونس. الدور ديالها وهي عرقلة حركة مرور التيار فاش كيكون مثلا داخله واحد 5 فولت تقريبا، على حسب القيمة اللي فيها هاد الريزيستونس كتخفض من داك التيار. مثلا نفترض أن هداك التيار دايزة واحد 5 فولت تقريبا، يعني هاد الريزيستونس على حساب القيمة ديالها كتنقص من الجهد، مثلا كيوصل حتى ل4، كتدخل 5 فولت كتخرج 4 فولت، مثلا القيمة ديالتها كتنقص فولت واحد. هذا هو الدور ديال الريزيستونس. عندنا القطعة الثانية وهي المحرك. هادشي اللي غادي نحتاجو في هاد التجربة إن شاء الله. الآن غادي نمرو كيفاش أننا يعني بغينا واحد لومبير، مثلا بغينا هاد المحرك هذا يخدم لينا ب0.32 أمبير. غادي نشوفو الطريقة كيفاش أننا نلقاو الريزيستونس أو العملية اللي غادي نلقاو القيمة ديال هاد الريزيستونس اللي غتحقق الشرط اللي بغينا يخدم في هاد المحرك اللي هو 0.32 أمبير. بعد ما تعرفنا على كل قطعة إلكترونية والدور ديالها، الآن غندوزو لطريقة الربط بيناتهم. عندنا أول مركب اللي هضرنا عليه هو منظم الجهد الخطي المتغير اللي هو هذا LM317T. كنربطو الرجل اليسرى ديالو مع المحرك هذا، والريزيستونس مع المخرج ومن الطرف الآخر كنربطوه مع المحرك.
بالنسبة للمقاومة ما عندهاش قطبية، بمعنى أن ما عندهاش الزائد والناقص، يعني كيف ما ركبتيها كتخدم، سواء ركبتيها على هاد الشكل كيف ما ركبتيها كتخدم. يعني المدخل ديال هاد منظم الجهد الخطي كيكون هو الزائد، كيتصل بالزائد. بالنسبة للطاقة اللي غادي نغذي بها هاد الدارة هي 6 فولت. دابا ملي عرفنا الطريقة ديال تركيب كل قطعة وفي المكان ديالها، الآن غادي ندوزو باش نعرفو قيمة هاد المقاومة. غادي نشوفو الطريقة دابا. لا لوا دوم بالنسبة عندنا قانون أوم، يعني لا لوا قانون أوم كيقول لك إي كتساوي الريزيستانس في التيار. حنا بغينا نعرفو القيمة ديال هاد الريزيستانس باش أنه يتحقق ليا الشرط ديال 0.32 أمبير. هاد القيمة هي اللي بغيت يخدم ليا بها هاد المحرك. شنو غادي نجي ندير؟ أول حاجة خصنا نعرفو أن هاد الرجل هادي كيف ما قلنا قبيلة بأنها يعني المينيموم ديالها أصغر قيمة كتخرج هي 1.25 فولت، يعني اللي كتخرج بالنسبة للمدخل ما عندنا فيه غرض. المهم عندنا في المخرج شحال أصغر قيمة ممكن تخرج هي 1.25 فولت. حنا كنقلبو على ريزيستانس، عندنا R كتساوي الضرب كيولي قسمة كتولي إي على إي. كنجيو كنعوضو، عندنا هاد إي قلنا هي أصغر قيمة ممكن يخرجها هاد الرجل هادي، يعني هي الأوت المخرج، هي 1.25 مقسومة هاد إي هي 0.32 اللي بغيت أنا يخدم بها هاد المحرك. كنجي كنقسم عليها، كندير عملية حسابية. هي 3 R كتساوي 3.9 أوم. هذه هي القيمة ديال الريزيستانس اللي خصني نلقى بالضبط باش أن هذا المحرك يخدم ليا ب0.32 أمبير. الآن غادي نشوفو هاد الريزيستانس، غادي نعبروها دابا بالأفوميتر ونشوفو واش فعلا 3.9 أوم ولا لا. كنجيبو ليشال، هاد التدريجة لعند ليشال ديال الأوم كيف ما باين. غادي نعبرو هاد الريزيستانس ونشوفو القيمة ديالتها. تقريبا 3.9 أوم، يعني هذه مقاومة مناسبة باش أنه يتحقق لي الشرط ديال 0.32 أمبير. بعد ما لقينا هاد القيمة اللي بغينا، يعني المرحلة الثانية
دابا غادي ندوزو للمرحلة الأخيرة، وهي غادي نقومو بتلحيم هاد القطع الإلكترونية على هاد البوردة. تابعوا معايا.
نهاية الحلقة. إلى حلقة مقبلة إن شاء الله بعنوان جديد موضوع جديد. متنساوش ديرو أبوني وتشتركوا عندي في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، ودعمونا بلايك بطبيعة الحال إلا عجبكم الفيديو، وغادي نخلي لكم الشيما في الديسكريبشن أو صندوق الوصف.